مرحبا بكم الناس الكل. وصفتنا لليوم baguette farcie. باش نخلط الحليب والخميرة ونزيد عليهم العظمة والزيت زيتونة والسكر والملح، ومن بعد نزيد عليهم الفرينة ونلمهم لين نتحصلوا على عجينة تكون طرية. نغطيها ونخليها ترتاح مدة ساعة لين تتضاعف في الحجم. ومن بعد ما ارتاحت نحلها ونقسمها إلى 10 مرسوات. ومن بعد ما شكلناهم نحلو العجينة متاعنا ونحطو الحشو اللي تحبوا عليه انتوما. انا لهنا حطيت الهريسة والفرماج والعظم المصموط والسكالوب اللي طيبته والزيتون والفرماج شيدار والفرماج موزاريلا râpé. ندهنهم بالعظم ونرشهم بالجلجلان ولا السينوج ونطيبهم 20 دقيقة على 180 درجة.